حلوة سهلة وسريعة، في 5 دقائق تحضريها. بسم الله على بركة الله. عندنا حبة بيض وبياض، عندنا نص كاس سكر، عندنا عطر الليمون، مغرفة صغيرة la vanille، وقرصة ملح. نزيدو كاس غير ربع زيت، وعندنا زوج مغارف كاوكاو وزوج مغارف مايزينا. عندنا paquet خميرة الحلوى، ونطموها بالفارينة زوج كيسان ونص. تحصلوا على هاد العجين، نحلوه بهاد الطريقة بسيلوفان ولا ب sachet، ما ديريش برك الفارينة. نطبعوها بهاد الطريقة ونحو الزوائد ونرفدوها بال coupe-pâte ونحطوها في سنيوه. كي نحطوها في سنيوه نطبعوها بهاد الطريقة. راكم تشوفوا، راهم راكم تلاحظوا في الفيديو كيفاش راني نطبع فيها. ندهنوها بهذاك صفار البيض اللي كنا خليناه، زدت مغرفه صغيرة تاع كاكاو وشوية تاع حليب، والتزيين من الفوق اختياري اللي كان عندك من الفوق. طيبيه على 160 درجه، نتحصلوا على هذا اللون الذهبي.